السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد معنا لنهار اليوم. بعد الصلاة والسلام على رسول الله نبداو الفيديو تاعنا لنهار اليوم. فيديو اليوم جبت لكم كما شفتوا طاجين رخام ولا مومو في حجر مو، كل واحد واش يقول له. اول حاجة هنايا عندي شوية تاع زيت وسمن، انا قلت لكم نحب نطيب بالسمن تجي مكتوب لينا. وعندي هنايا العظم تاع صدر اللي رحيته باش نبنن به. voilà قليتهم مليح، بعد ضفت لهم بصله اللي كنت قطعتها ومرقت، يعني بعد ما تقلاو لي مرقت بالماء يكون سخون وخليتهم. انا الحميصه تاعي راهي déjà طايبه، راح نرميها غير مع التالي. من جهة واحدة اخرى عندي هنا صدر تاع الدجاج اللي كنت رابيتو، عندي نص صدر ماشي صدر كامل، عندي بصل كنت قطعته في الصغير، وعندي معدنوس. البيض كنت غليته، 4 حبات بيض كنت غليتهم وقسمتهم. عندي شوية او مغرف كبيرة تاع chapelure، حبه بيض، عندي الثوم، زنجبيل، فلفل اسود، توابل دجاج، la moutarde. يعني راح نكتب لكم كلش في صندوق الوصف، ما عليكم غير تضغطوا على فيديو ولا على العنوان ويخرج لكم المكونات. خلطت كل شيء مع بعضهم. من بعد جبت الحبات تاع البيض تاوعي، قلت لكم درت غليت 4 حبات وقسمت كل وحده على نص. من بعد جبت الدجاج تاعي اللي كنت تبلته كما شفتوني، ودرت لهم درت نص حبه تاع البيض وغلفتها مليح، وعاونت يدي، كنت ندير يدي في الزيت هكاك باش ما تلصقليش ويجي مليح. كملت كامل الحبات تاوعي بنفس الطريقة. من بعد جوزتهم في الفرينة، يعني رمدتهم في الفرينة باش كي نقليهم ما يلصقوش. هنا من جهة ماما راهي تعجن في الخبز، احنا 40 قلت لك 40 30 يوم ب30 مطلوعه، الحمد لله ربي يخلي لها صحتها ان شاء الله ويحفظها لنا، خليها تشفق لساننا. قليتهم les boulettes تاوعي كما راكم شفتوا. هنايا كنت رميت الحميصه باش تلبي لي هذيك la sauce. من بعد ما قليتهم في الزيت درتهم في هذوك la sauce باش يكملوا طيابهم ويشربوا لي عفوا هذيك la sauce، راح تجي بزاف بنان. قلت لكم درتهم كامل كما راكم تشوفوا وغلقت عليهم وخليتهم يشربوا هذيك la sauce شوية. من جهة اخرى كنت قليت بطاطا الى دوائر كما راكم تشوفوا. هنا كنت نصور وحدي، كان déjà فاتني الوقت، كل وحده واش كتدير ما قدروش يصوروا لي، فقط يعني رتبتهم هاك. من بعد روليتهم وقسمتهم على زوج وتشكلت لي هذه الورده تاع البطاطا، كنت زينتهم في الوسط بهم. وهذه هي شريبه كدارتها اختي، درت لنا بوراك تاع السلق وسلطة دارتها ماما، لحم حلو عندنا سخناه برك. هذه هي شهية طيبة، الى فيديو اخر ان شاء الله.